اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. هنبعد عن الطبخ النهارده ونبدا مع بعض روتين نظافه. الشقه مكركبه شويه فحبيت نعمل نظافه النهارده مع بعض. نستعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلنا كده ونقوم اللي عندها شقه ترتبها ولا مطبخ تروجه. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدا مع بعض. هنبدأ بالشبابيك الأول وبعدين نبدأ بالأنتريه. أي أوضة من الأول، بس المهم الأول ننظف الشبابيك من التراب. هنلم البياضات بتاع الأنتريه كلها، نغسل البياضات بتاع الأنتريه ونغسلها، ولو في غيرها نفرش، مفيش عادي مش مشكلة، نغسل دي وبعدين نفرشها تاني. هننفض كل الانتريه بالشكل ده. يا رب فيديو النهارده يعجبكم، نشجع بعض فيه. خلصنا الانتريه التنظيف، هنخش على باب البلكونه والستائر كلها كده ايه نمشي عليها. كلنا عارفين ان اكتر حاجه بيبقى فيها التراب البيبان والشبابيك بتاع البلكونات. جوه تبقى نظيفه وزي الفل. اكتر حاجه صعب الشبابيك والبيبان بتاع البلكونات والبلكونات نفسها. زي ما انتم شايفين الدنيا مكركبه شويه. اديلي كام يوم ما عملتهاش بسبب الميه بتبقى مقطوعه. بس هنلم كل البياضات عشان تتغسل. كله ده هيتغسل ان شاء الله. خلاص اخر باب بلكونه معانا يا رب. خلاص نفضناها كلها. بعد كده هنبدا نكنس. لسه بتاع الاوضه تاني. مفيش كل الملايات بتاع السراير عشان تتغسل ونغيرها. دول برضو هنغسلهم ونفرشهم تاني عشان مطرطين. نلمع البيبان برضو منخليش عليها اي ترابه من ناحيتين. معلش كنت دوشتكم بصوت النفيض، بس احنا كده بنشجع بعض. خلصنا الشقه كلها. هندخل على اوضه الاطفال. هم ولادي مش اطفال ما شاء الله عليهم كبار، بس مخليين الاوضه ما اقولكوش على الكركبه. الكفر ده بتاع المرتبه ده ما اقولكوش بيبخ نار. انا مش هنحوش واغسله ومش هفرشه تاني طول فتره الصيف. وبفكر عايزه اعمل لهم 2 بس يكون ايه قطن زي قماشه الملايات كده.
عشان خاطر ده ما بقولكوش بجد يعني، مش بنعرف يناموا عليه. العروسه بتاعتك دي اللي ربنا مغلبها معانا من هنا. ما تنسوش اللايك يا جماعه، والله دراعتي وجعتني من النفيض. خلاص خلصنا نفيض، مش قاعد غير باب الشقه والجزامه، وبعد كده نخش على الكنيس والمسيح. وكل اللي عايز يتغسل كده هو شلناه ولمعنا مكانه ونحط مفرشات بداله. خلصنا كل الشقه نفيض، وبليت فوطه شويه ميه برده باريال، ولمحت كل الخشب اللي فيها، بس انا ما حبيتش اطول عليكم وقت الفيديو. خلصنا كنيسه اهو بالشكل ده، ونخش على المسيح بقى ونغسل الكراسي مع بعضينا. على السلم برضه نضيفها كلها وبعدين نمسحها. البنات اللي متجوزين جديد لسه النظافه بتطول العمر. نظفوا الشقه ونظفي مطبخك، نفسك تبقى مفتوحه، ولو حماتك عندها مصلحه ساعديها فيها، وخليكي شاطره. النشاط حلو، بلاش خطر البعاد يا جماعه، ده نصيحه ما تزعلوش مني. خلي شقتك دايما نظيفه. انا جايباها مساحه للحيط، جبت شويه ميه فيهم اريال او اي نوع مسحوق بتحبوه. فيها مش نظيفه في الحيط، مش عاجباكم بتنظف وتحفه. اللي ما عندوش زي دي يجيب واحده سهله، ولا بتتعب ولا باي حاجه. كل ما تتوسخ كده من الحيطه تتطرب ولا حاجه تشطفوها تاني وتعصروا فيها وتنزلوا بيها مسيح. ومريحه في شغلها. هنعمل كل الحيطه بالشكل ده. خلاص خلصنا الحيطان مسيح. الكراسي البيضاء انتوا عارفينها اي لميح فيها مش بينفع، فانا بحب ايه اخدهم وش بالشكل ده. يبقى لمين تراب مكان ايدينا بنمسكها دهان او حاجه، لما بيبقوا مغسولين بيبقوا نضفوا شكلهم حلو بالدهان الابيض. انا احب ايه المفروشات البيضاء، اي حاجه بيضاء بحبها، الالوان الفاتحه عموما يعني، المفروشات او في الفوط او في اي حاجه. الالوان الفاتحه جميله بتعمل للمكان روح حلو، بس اهم حاجه بقت ايه النظافه. خلاص هنعمل الكرسي التاني برضو بالشكل ده ونرجع مع بعض. هنطلع الغسيل اللي في الغسالة ونعمل ليها دورة خل كل شهر، نعمل لها دورة خل. في ناس بتحط بيكنج صودا اللي هي كربوناتو يعني وكده، بس انا صراحه بخاف احطها. نص ساعه بس ونسيبها بس خلاص. هنمسح سور البلكونه كله قبل ما نمسح البلاط. ابدا ما اقعد انضف الشقه والاقي البلكونات نظيفه نهائي. بس خلاص هنمسح البلكونه ونخش على الشقه.
انتوا عارفين انا ما بحبش امسح بالشرشوبه. هنصب ميه وابدا امسح، بس طبعا مش هينفع اوطي قدام الكاميرا وبمسح باي حاجه، عبايه قديمه، فوطه قديمه، ما بحبش امسح بالشرشوبه، منها البلاط ينضف معانا ونخلص بسرعه. خلصنا البلكونات مسيح، هنخش على الاوض. معانا بستله ميه فيها شويه اريال وشويه كلور وهنمسح بيهم كل الاوضه شويه ميه نحطهم ونسيب البلاط شويه وبعدين نمسح. صبوا كله على البلاط بالشكل ده. وفي المطبخ نظافه بالمره. بس كده هوطي امسح ونرجع نفرش مع بعضينا. الشقه كلها مسيح. هنفرش البياضات بتاع الكنب والانتريه، وهنفرش الملايات بتاع السراير، وهنرجع نشوف الشقه في الاخر مع بعضينا. بس ما تنسوش اللايك. خلاص خلصنا نظافه الشقه بالشكل ده. يا رب الفيديو يعجبكم. ولو اي نعم الفرش مش واو، بس اهم حاجه النظافه. ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.